هسه وصلنا الساعة ب4 الفجر. هاي السنارات زين. هاي القعدة الضبابية. هذا ابو بارق. هناك طارق، الاخ طارق بالضباب، رجل الضباب. هذا الضباب جو مضبب بس كلش حلو. بس لحد الان الحسبة 3 على التعليفة مالتنا هاي سويناها السحرية. بس اذا طلعت الشمس نتمنى يعني يكون الصيد اوفر. اخوي طارق حبيبي شلونك؟ والله الحمد لله زينان. هاي شلون؟ طال البرد. انت ما لك علاقة بالخيط. بس بسرعة طلع حلبته. شوفها ما حد يبغى. لا تخلي هذا تروح. لا الشارع فوق. يلا تقرب ابو عارق. بس لا ترتبك. هاي جت الحبيبة. يلا على كيفك. هاي شنو السمكة الميتة ما تذبوها هذيك؟ ما ادري واحد. لا عدلها غير شديت هذا اكثر وقت. حجم وسط حلو. نقرن للصايمات يمكن. هسه هاي اللحظة. يلا حبيبي. بعد عدله هاي حصيلة الشوط الأول. احنا راح نرجع مو؟ خلينا نشوفكم الأحجام. هاي تقريبا يعني اكو 4 كيلو، اكو 5 كيلو، ممكن 6، ما أعرف بعد ما موزنين. بس ما شاء الله حيتان. الصيادين الأشاوس. هذا بعده يتحرك. هاي قلصت.